إنا لله وإنا إليه راجعون. الموت يفجع الفنان أحمد عدوية وياخد أقرب إنسانة لقلبه. رحلت عن عالمنا منذ ساعات قليلة بعد ما أثبتت إنها ست ب100 راجل. رحلت عن دنيانا زوجة الفنان الشعبي أحمد عدوية، ونعاها ابنها وودعها بكلمات توجع القلب. والصادم في الموضوع هو سبب وفاتها المؤلم. ولكن قبل ما اقول لكم ازاي محمد عدوية ودع امه وانهار في جنازتها النهارده وسبب وفاتها المؤلم، خليني اقول لكم ان اللي نشر خبر الوفاة الشاعر صلاح عطية، وكتب وقال: البقاء لله. السيدة ونيسة أحمد عاطف المشهورة بنوسة زوجة الفنان الكبير أحمد عدوية، والدة المطرب محمد عدوية، ست ب100 راجل. فقد وقفت كالجبل بجوار زوجها منذ البداية، ومن يتابع الأحاديث الصحفية والتلفزيونية منذ فترة السبعينات وإلى الآن سيجد أن الزوجة كانت بمثابة المتحدث الرسمي العدوية، فهي تمتلك فكر ولباقة وبراعة في الحديث، إلى جانب أنها ست أصيلة لم تترك زوجها لحظة واحدة، ولم تكتفي بالشكوى والاستسلام في محنة زوجها، ولكنها حاربت الظروف وتحملت كل الهجوم المقام ضد زوجها. كان صمودها تحسد عليه، وخير مثال للوفاء والإخلاص. ألف رحمة ونور عليها. ونعى الفنان محمد عدوية والدته التي رحلت عن عالمنا اليوم الخميس 16 مايو 2024. وأعلن محمد عدوية عبر صفحته الرسمية في موقع التواصل الاجتماعي انستجرام عن موعد ومكان عزاء والدته، وكتب وقال: إنا لله وإنا إليه راجعون. توفيت إلى رحمة الله زوجة الفنان أحمد عدوية ووالدة الفنان محمد عدوية، والدفن اليوم بعد صلاة المغرب في مسجد السيدة نفيسة، والعزاء يوم السبت في مسجد حسين صدقي بالمعادي. وتحولت منصات التواصل الاجتماعي لسرداق عزاء كبير حزنا على رحلها. أما عن سبب وفاتها فأكد مصدر مقرب من أسرة الفنان أحمد عدوية سبب وفاة زوجته التي رحلت عن عالمنا منذ قليل، حيث أكد أن الراحلة كانت تعاني من مرض السكر. في الساعات الأخيرة تعرضت لغرغرين السكر وبعدها رحلت بعد أن تدهورت حالتها الصحية. قال المصدر: حالتها كانت كويسة ومفيش أي حاجة، ولكن هي مريضة سكر وجات لها غرغرينة في الساعات الأخيرة وماتت فجأة. يا ريت كلنا ندعي لها بالرحمة والمغفرة، ويلهم الأهل الصبر والسلوان.